بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أبناء طلاب الفرقة الثانية-انتظام. بنكمل كلامنا في الدراسة بلغة قسم الخاص بالاقتصاد Selected Topics in Economics. دي الليكتشر 6 المحاضرة السادسة بالنسبة لنا. بفكركم بالكورس كونتنتس بتاعتنا. كان في المحتويات. اتكلمنا في البيزك كونسبتس الماكرو ايكونومكس، المفاهيم الاساسيه في الماكرو ايكونومكس، واتكلمنا سيركل فلو في انكم، التدفق الدائري للدخل، واتكلمنا في الاجريجيت ديماند اند اجريجيت سبلاي، الطلب الكلي والعرض الكلي، واتكلمنا في الانيمبلويمنت البطاله، واتكلمنا في الانفليشن التضخم، واتكلمنا في السبلاي اند ديماند فور ماني المره اللي فاتت، وبنكمل كلامنا النهارده فيهم. فالنهارده هنكمل كلامنا في السبلاي اند ديماند فور ماني، العرض والطلب على النقود. كان عندنا ايه؟ كنا بنتكلم عن وات از ماني، عرفنا النقود المقصود بيها، والتايبس اوف ماني، انواع النقود، والفانكشنز اوف ماني، وظائف النقود، وديماند فور ماني، الطلب على النقود. والنهارده هنكمل بقى في الاجريجيت ماني سبلاي، عرض النقود. بعد ما شفنا الطلب على النقود عايزين نشوف عرض النقود اللي هو اجريجيت ماني سبلاي، العرض الكلي للنقود. ثم equilibrium in the money market، التوازن في سوق النقود. طيب الاجريجيت ماني سبلاي ايه هو؟ لا هو ملوش ميجر واحد، يعني ملوش مقياس واحد، لا امال ايه؟ في كاتيجوري اوف ماني سبلاي، في 3 انواع، 3 measures of money supply، 3 مقاييس لعرض النقود. ايه هم ال3 مقاييس المشهورين جدا المعروفين لكل الناس لعرض النقود؟ M1 M2 M3. لما اجي اقول عرض النقود money supply ما بقصدش حاجة واحدة، ممكن اكون بقصد حاجة من 3، M1 او M2 او M3. دول 3 measures، 3 categories of money supply. M1 ده يبقى ايه؟ include the most liquid financial instruments، يعني اكثر الادوات سيولة، اكثر الادوات التمويلية سيولة. and M3 relatively liquid instruments، يعني M3 بقى يتضمن الحاجات اللي هي اقل من ناحية السيولة. يعني الفروقات بين M1 و M2 و M3 من حيث السيولة بتاعت الأصول اللي فيها. طب هي أصلا liquidity معناها إيه؟ يعني إيه مقصود بيه السيولة؟ هو التحويل لنقود بسرعة وبدون خسارة. تمام. ف the first measure، المقياس الأول M1. the first measure of money supply، المقياس الأول عرض النقود هو M1. ده بيتكلم عن النقود ده as a medium of change of money. medium of change يعني وسيلة للتبادل، دي وظيفة function one of the functions of money. طب يعني بيتكلم على ايه؟ على normal definition of money، أضيق تعريف للنقود اللي هو الكرنسي والcheckable deposits. يعني ايه الكرنسي؟ اللي هي النقود اللي هي في صورتها العملات. طب checkable deposits يعني ايه؟ اللي هي الودائع الجارية. يعني ايه المقصود بالكلام؟ اللي هي ممكن نصرفها بشيكات. يعني دول اكثر اشكال سيولة. يعني ايه؟ يعني ايه سيولة؟ لسه قايلين يعني تحويل النقود بسرعة وبدون ايه؟ خسارة. فالنقود نفسها هي الاصل الكامل السيولة اللي هي الكرنسي. طب والتشيكابل ديبوزيتس هي نفس الكلام، لان اقدر اسحب منها في اي لحظة في اي وقت ومعايا الشيك بتاعي واصرف على طول، فبيعتبروا دول M1. تمام. M2 the second measure a broader definition of money، يعني مفهوم اوسع. يعني هو بياخد المفهوم الاولاني اللي هو M1 ويضيف عليه شويه حاجات. ايه هي بقى؟ savings account deposits، دي اقل من حيث الليكويديتي، يعني السيوله بتاعتها اقل. يعني ايه؟ يعني ممكن احولها لنقود بس هتاخد وقت
وهتبقى فيه شويه خساره. ايه هي بقى السيفنجز اكاونت ديبوزيت؟ اللي هي ودائع الادخاريه. الودائع الادخاريه سيفنجز اكاونت ديبوزيت. يعني مثلا تفتح دفتر توفير في البنك، دي وديعه ادخاريه. طب وانا مش ممكن اسحب؟ طبعا حضرتك ممكن تروح تسحب، بس هتاخد وقت. يعني مش زي الكرنسي اللي هي في جيبك على طول تتحول لنقود، ولا التشيكبل ديبوزيتس اللي هي حاجه بالشيكات كده على طول اصرف اروح كاتبه شيكي بخلص. لا، دي حاجه في ودائع التوفير، دي اروح بقى واقول انا عاوزه اسحب ايه الفلوس، فهتاخد وقت شويه ان انا بسحبها، اللي هي ان انا لازم اروح البنك واسحبها. الحاجه الثانيه انها بتخسر، في خساره. الاولانيه مفيش خساره، لكن الثانيه دي في خساره، ان طبعا الجزء اللي بتسحبه ده بتخسر الفايده اللي عليه. تمام، بس برضو لازالت تقدر تحولها بسرعه نوعا ما، هي اقل من الام 1 بس والخساره اقل برضو. سوري، هي بسرعه اقل من الام 1 وفي خساره مش موجوده طبعا في الام 1. تمام، لكن تقدر تحولها. الام 2 اللي هو الثيرد ميجر، ده largest least liquid measure of money. largest يعني المفهوم الاوسع، least liquid اللي فيه اصول اقل سيوله، اقل الاصول سيوله. بياخد الام 2 ويضيف عليها بقى time account deposit، الودائع لاجل. time account deposit، الودائع لاجل. طب الودائع لاجل هي مثلا الوديعه 3 شهور، وديعه 6 شهور. طب ايه المشكله؟ لا، المشكله اكبر بكتير من بتاع التوفير. التوفير بروح بدفتر التوفير بتاعي او بالكارت بتاعي في البنك او بطاقتي في البنك، مفيش بقى دفاتر دلوقتي حاجه، بتروح بالبطاقه بتاعتك تسحب على طول. لكن الوديعه لا، لازم تقدم طلب، لازم تبتدي تكسر الوديعه، بتاخد اجراءات اطول، وكمان هتخسر، ممكن تخسر قيمة أكبر، لأن طبعا سعر الفايدة بيكون عليها أكبر، وممكن تخسر جزء من قيمتها نفسها لو في حاجة زي كده في التعاقد بتاع الوديعة نفسها، ففيها خسارة أكبر وفيها وقت أكبر. فعشان كده دي تعتبر أقل، أو زي ما بنقول least liquid، أقل سيولة، least liquid، اللي هي time account deposits، الودائع لأجل. money supply curve. طب احنا كده عرفنا ان في 3 measures of money supply، M1 M2 M3. لو حبينا نعمل الماني سبلاي كيرف اللي هو يعني منحنى لعرض النقود. منحنى عرض النقود ده عامل relation show the relationship between interest rate as an independent variable and money supply as a dependent variable. هيوريني العلاقة بين سعر الفايدة الانترست ريت as an independent variable باعتباره متغير مستقل زي ما عملنا في الديماند بالظبط، والماني سبلاي عرض النقود as a dependent variable باعتباره المتغير التابع. طب هل في علاقة فعلا بينهم؟ فاحنا هنعمل فرضية دي مهمة قوي. Central bank determines the quantity of money supplied according to its goals. Then the quantity of money supplied will be fixed at any given day. اللي بيحدد عرض النقود هو السنترال بانك اللي هو البنك المركزي، طبعا لظروف واهدافه هو، ملهاش علاقه بقى بسعر الفايده. طب وهو لما يحدد ده تفضل الكوانتيتي اوف ماني سبلايد عند المستوى اللي هو بيحدده، يعني كميه عرض نقود ثابته عند المستوى اللي هو يحدد. يبقى supply of money is not affected by interest rates، يبقى مش هو بيتحدد بمين؟ determined by the central bank according to central bank goals. ما حدش قال خالص انها affected by the interest rate، يعني ما بتأثرش بسعر الفايدة. so the money supply curve will be a vertical line. يبقى لما نيجي نرسم من عرض النقود وعلاقته بسعر الفايدة نرسمه كده، نرسمه كخط vertical line، يعني خط رأسي. The money supply is measured on the horizontal axis. عرض النقود بنقيسه على المحور الأفقي. Interest rate is measured on vertical axis. سعر الفايدة بنقيسه على على المحور الأفقي. money supply اهو vertical line. عرض النقود بنمثله خط رأسي. يعني ايه خط رأسي؟ يعني R اللي هو الانترست ريت does not affect، ما بيأثرش على الماني supply، does not affect money supply. وما الماني supply بيتحدد ازاي؟ determined by the central bank، اللي بيحدده السنترال بانك according to central bank goals، على حسب اهداف البنك المركزي. اللي بيحدده البنك المركزي هو السنترال بانك طبعا لاهدافه، ملوش علاقه بالانترست ريت. فزي ما احنا شايفين هنا الانترست ريت لو بقت ار نود
الماني سبلاي هي ام اس increased to R1 يعني زاد سعر الفايدة الى R1. رغم كده برضو الام اس the same fixed تمام، فبياخد شكل vertical line يعني تحط ايه رأس. السنترال بانك manages the money supply through monetary policy to pursue economic goals. طب يعني كده خالص الماني سبلاي ده ما بيتغيرش، ما بيتحركش. احنا شفنا الماني ديماند بتتحرك وبيتغير مثلا مع الانترست ريت، لكن هنا الماني سبلاي ما بيتغيرش. فبنقول factors that shift the money supply curve، العوامل اللي بتؤدي لانتقال منحنى عرض النقود. ايه هي العوامل اللي بتؤدي لده؟ فبيقولك مش هو اصلا العرض النقود money supply is determined by بيتحدد ب central bank. السنترال بانك اللي هو البنك المركزي، فاللي هيغيره برضه السنترال بانك. فالسنترال بانك اللي هو البنك المركزي manages of control over يعني هو بيتحكم في the money supply. طب ازاي يعني بيغير بقى عرض النقود؟ هو بيغير عرض النقود according to ايه الايكونوميك جولز. المين ايكونوميك ايه جولز؟ طب ازاي برضه يعني اهدافه الاقتصاديه؟ طب بيغير ده ازاي بقى؟ بيغير عرض النقود ازاي؟ 3 monetary policy tools، بيغير عرض النقود باستخدام using 3 monetary policy tools، 3 من أدوات السياسة النقدية. monetary policy السياسة النقدية، 3 monetary policy tools 3 من أدوات السياسة النقدية. ايه هم بقى الثلاثة؟ ال 3 monetary policy tools used by the central bank to change money supply. What are the 3 main tools؟ ايه هم الثلاث أدوات 3 monetary tools monetary policy tools 3 أدوات السياسة النقدية that the central bank uses اللي بيستخدمهم البنك المركزي. ليه بقى؟ to change money supply عشان يغير عرض. The first tool of the monetary policy used by the central bank to manage to control to change money supply. الأداة الأولى من أدوات السياسة النقدية اللي بيستخدمها البنك المركزي عشان يغير عرض النقود open market operations، عمليات السوق المفتوحة. يعني ايه العمليات السوق المفتوحة؟ buying and selling government bonds، يعني نبيع ونشتري سندات الحكومية اللي هي بنسميها أذون الخزانة treasury bills. مين اللي بيبيعها ويشتريها؟ the central bank. ليه؟ in order to control money supply عشان يتحكم في عرض النقود. ازاي بقى؟ يعني هو ممكن يزود عرض النقود ازاي وممكن يعملها ازاي؟ بالباينج ولا بالسيلينج؟ لو قلنا مثلا عاوز يعمل increase in money supply يعني زيادة في عرض النقود، طب يعملها بالباينج ولا بالسيلينج؟ خلينا كده نفكر مع بعض. لو هو عملها باينج ايه اللي هيحصل؟ باينج يعني بيشتري، يعني بيقول لنا هاتوا التريجري بيلز اللي في ايديكم وهديكم مكانها ايه؟ فلوس. وهو ده الباينج تمام، هو بيشتري. اوكي، يبقى هياخد مننا التريجري بيلز اللي هي اذون الخزانه ويدينا مكانها ماني. يبقى الماني اللي في ايدينا بقى حصل فيه ايه؟ زاد. الماني سبلاي هنا ايه؟ زاد. يبقى لو عاوز يعمل تو انكريز ماني سبلاي يبقى يعمل باينج تريجري بيلز اذون الخزانه. طب لو عمل العكس سيلينج تريجري بيلز يعني بيبيعها لنا يعني بياخد الفلوس اللي معانا وبيديها مكاننا، بيدينا مكانها تريجري بيلز. يبقى هو سحب الفلوس يعني عمل decrease in money supply. يبقى الباينج يعمل increase في الماني سبلاي، السيلينج يعمل decrease في الماني سبلاي. باينج يعني يشتري تريجري بيلز اذون الخزانه، يعمل ايه؟ الباينج يعمل ايه؟ يعمل هو بيشتري يعني بياخد مننا، يعني هيدينا مكانه فلوس. يبقى يعمل increase in money supply يزود عرض النقود. طب سيلينج يعني يبيع، مش بيشتري، بيبيع سيلينج. طب هيعمل ايه بقى لو عمل سيلينج تريجري بيلز؟ يعني هيبيعها لنا، يعني هيديها لنا وياخد مننا الماني سبلاي، بيعمل decrease in money supply. يبقى الباينج increase in money supply، السيلينج decrease in money supply. الشراء هو الباينج بيعمل increase in money supply بيزود عرض النقود اللي في ايد الناس. السيلينج money supply السيلينج treasury bills اللي هو يبيع أذون الخزانة بيعمل decrease in money supply انخفاض في عرض النقود. discount policy اللي هي سياسة الخصم وعد الخصم. يعني ايه سياسة الخصم وعد الخصم؟ يعني بيستخدم حاجة اسمها rediscount loans the central bank makes to banks.
يعني احيانا البنوك بتحتاج فلوس، ميبقاش عندها سيوله كافيه، تروح تستلف من مين؟ من بنك البنوك، زي ما هو بنك الحكومه هو بنك البنوك، اللي هو مين؟ السنترال بانك، اللي هو البنك المركزي. فبيديها حاجه اسمها rediscount loans، قروض اعاده الخصم. يعني هي ايه؟ بتاخد، هي عندها عاوزه سيوله، فبتاخد منه قروض، وهو ايه؟ بياخد منها سعر فايده اللي هو اسمه rediscount rate، سعر ايه؟ الخصم. طيب هو لو عاوز يعمل انكريس في الماني سبلاي فيها، يبقى يعمل انكريس في اللونز دي، او يقلل يعمل ديكريس في الريديسكاونت ريت. فلو هو مثلا عامل الريديسكاونت ريت اللي هو سعر اعادة الخصم، سعر الفايدة اللي بياخده من البنوك 20%، لو عمل ديكريس فيه بقى، يعني خفضه خلاه مثلا 5%، البنوك تروح تستلف، يبقى فيها في ايديها فلوس، يبقى زادت الايه؟ الماني سبلاي. يبقى عمل increasing في اللونز or decrease in rediscount rate، يعني زود القروض اللي بيديها، قروض الخصم، او عمل decrease في rediscount rate، قلل سعر اعادة الخصم في الحالة اللي هو سعر الفايدة اللي بياخده من البنوك، في الحالة دي هيحصل increase in money supply. طب العكس، عمل decrease في rediscount loans، قلل قوي ان هو يدي الناس، يدي البنوك قروض الايه؟ الخاص، او increase in rediscount rate، قال لهم لا انتوا بتاخدوا مني 20%، انا عاوز 25%. فهيعمل ايه؟ هيعمل كده، هيقلل ان هما ياخدوا فلوس من البنك المركزي، هيحصل decrease in money supply. reserve requirement يعني متطلبات الاحتياطي. ايه الاحتياطي ده؟ اللي هي الفلوس اللي احنا بنشيلها عند البنك المركزي. كبنك، انا بنك مينفعش اخد كل الفلوس بتاعة العملاء واشتغل بيها، لازم اشيل نسبة معينة بنسميها reserve requirement. اشيلها فين؟ عند السنترال بانك. اشمعنى السنترال بانك؟ ما البنك المركزي ده هو بنك ايه؟ البنوك. طيب طب اشيل نسبة قد ايه من الديبوزيتس اللي عندي؟ على حسب بقى النسبة دي اللي احنا هنشيلها اسمها required reserve ratio، اللي هي ايه؟ نسبة الاحتياطي، نسبة الاحتياطي القانوني المطلوبة. يعني البنك المركزي يقول يا جماعة يا بنوك، الفلوس اللي عندكم بتاعت العملاء شيلوا عندي مثلا 10%، لا شيلوا عندي 20%. الريت ده او الريشيو دي اسمها required reserve ratio، اللي هو ايه؟ نسبة الاحتياطي القانوني. طيب ده المينيمم fraction of deposits commercial banks must hold according to the central bank regulations. minimum fraction يعني نسبة، الحد الأدنى من الديبوزيتس، من نسبة كقيمة من قيمة الودائع. الكوميرشال بانكس البنوك التجارية must hold بتحتفظ بيها عند مين؟ عند البنك المركزي according to the central bank regulations، اللي بيحدد ده التعليمات بتاعة البنك المركزي. تمام. طب هي دلوقتي عاوزة تزود الماني سبلاي، يعني تخلي في ايده فلوس اكتر البنوك. طب عشان الفلوس البنوك تدي الناس، طب لو عاوزة تعمل انكريس في الماني سبلاي تعمل ايه؟ تعمل انكريز ولا تعمل ديكريس required reserve ratio؟ تعمل ديكريز، لان كده بدل ما هتاخد مثلا كل 100 جنيه عند البنك، بدل ما تاخد منهم 10 جنيه تاخد مثلا 5، او بدل ما تاخد 20 تاخد ايه؟ 10، يبقى هتسيب له فلوس اكتر، يبقى هيحصل انكريز الماني سبلاي. يبقى تو انكريز ماني سبلاي السنترال بانك يعمل ايه؟ decreases required reserve ratio. طب لو حصل العكس to decrease money supply، احنا بالعكس عاوزين نقلل عرض النقود، decrease الماني supply، يعمل ايه البنك المركزي بقى؟ يعمل ايه central bank؟ increasing required reserve ratio، يزود معدل الاحتياطي القانوني. يزود معدل الاحتياطي القانوني يعني يقول لهم لا انتوا تشيلوا عندي 10%، لا شيلوا عندي 20%، شيلوا عندي 30%. فبدل ما البنك يبقى متاح فيه 90 جنيه هيبقى متاح فيه بس 70 جنيه، فيحصل decrease الماني supply. كده احنا نقدر نلخص بقى causes of shifting money supply curve to right increase in money supply. ايه الاسباب اللي تخلي منحنى عرض النقود يروح ناحية اليمين، يعني يحصل فيه increase زيادة في الماني supply؟ نعمل ايه؟ buying treasury bills، نشتري أذون الخزانة من الناس، فنحط في ايديهم ايه؟ فلوس. ده الاوبن ماركت اوبريشنز. تمام. طب لو اتكلمنا عن الأداة التانية السكند تول اللي هو الريزيرف ريكوايرمنت، ريزيرف ريكوايرمنت اللي هو معدل الاحتياطي، يعمل ديكريز في ريزيرف ريكوايرمنت. فبدل ما تحتفظي عندي ب 20 جنيه من كل وديعة 100 جنيه، لا احتفظي بس ب 10، فبزود الفلوس اللي عند البنوك. increase in discount loans،
ازود القروض اللي هي مخصومه، او اعمل ديكريز في الديسكاونت ريت. فبدل ما البنك يبقى متردد يستلف اكتر، يبقى معاه سيوله اكتر. يبقى هنا دول ال 3 causes of shifting money supply to right. الثلاث حاجات اللي ممكن نعملها فنخلي، او الاسباب دي تخلي ال money supply عرض النقود يتحرك ناحيه اليمين. يا اما ال open market operations buying treasury bills to increase money supply, or decrease in reserve requirements to increase money supply, أو increase in discount loans to decrease to increase money supply, أو decrease في discount rate to increase money supply. طب العكس بقى، causes of shifting money supply to the left. الأسباب اللي تخلينا، أو العوامل اللي تخلينا منحنى عرض النقود يتنقل ناحية الشمال. يعني إيه يتنقل ناحية الشمال؟ decrease يعني انخفاض in money supply في عرض النقود. امتى بقى في الاوبن ماركت اوبريشنز اشتري ولا ابيع؟ لا، سيلينج تريجري بيلز، يعني ببيع معناه ان انا باخد الفلوس اللي في ايد الناس وبديهم اذون خزانه مكانها، يبقى بسحب الفلوس، يبقى بعمل ديكريز في الماني سبلاي، يبقى سيلينج التريجري بيلز. الحاجه بقى اللي هي الريزيرف ريكويرمنتس، بدل ما بقول بلوك احتفظوا عندي ب 20%، اقول لهم ايه؟ انا عاوزاهم بالعكس مبقاش معاهم فلوس، تمام، اقول لهم لا احتفظوا عندي ب 30%. فبدل ما يبقى عنده بنك 80 يبقى عنده بس 70 يقدر يتحرك فيهم، يبقى اعمل increase in reserve requirements. طب بالنسبه للديسكاونت لونز، لا اعمل انا دلوقتي عاوز اعمل decrease في الماني سبلاي، هعمل decrease في الديسكاونت لونز، او اعمل في الديسكاونت ريت، اعمل increase في الديسكاونت ريت. لما يزيد الديسكاونت ريت اللي هو سعر عرض الخصم، البنوك هتبتدي تتردد وتخاف انها تستلف من البنك المركزي، هو يفضل ان ميبقاش معاها سيوله، يعني سوري ما تقدرش تزود السيوله، فيحصل decrease in money supply، انخفاض في عرض النقود. دي الشكل الجراف بتاع ال changes in money supply. فزي ما احنا شايفين كده money supply is measured on horizontal axis، عرض النقود بنقيسه على المحور الأفقي. interest rate اللي هو ايه؟ dependent and independent variable، سعر الفائدة اللي هو المفروض متغير ومستقل، بس هو مش بيأثر هنا. measured on vertical axis بنقيسه على المحور الرأسي. تمام. الماني سبلاي اللي احنا ابتدينا بيه اللي هو الام اس نوت ده، وهو بياخد شكل ايه؟ vertical line، يعني موازي المحور الأفقي، يعني not affected by interest rate، امال بيتأثر بمين؟ بالcentral bank using monetary policies. البنك المركزي بيستخدم الأدوات السياسة النقدية to change money supply. طب أعمل increase في money supply، يبقى الماني سبلاي بدل ما يبقى ام نوت هيبقى ام 1، ده increase in money supply، زيادة في عرض النقود زي ما احنا شايفين، وبرضه متأثرش بالايه؟ بسعر الفايدة. او يعمل بقى لو عمل decrease في الماني سبلاي هيعمل shift ناحية ايه؟ to the left، دايما اتجاه اليمين بنلاقي ان هو يعني زيادة، واتجاه اليسار يعني النقصان. طيب احنا كده عرفنا الاجريجيت ماني سبلاي، عاوزين نشوف الايكوليبريم ان ذا ماني ماركت. اي ماركت في الدنيا فيها ديماند وسبلاي، يبقى الايكوليبريم بيحصل امتى؟ لما الديماند يساوي السبلاي. الايكوليبريم يعني توازن في الماني ماركت في سوق النقود. ايه اللي بيتوازن في سوق النقود؟ النقود، الماني. يبقى اشوف الماني ديماند والماني سبلاي، ولما يحصل انترسكشن بينهم لما يتساووا هيبقى دي نقطة الايكوليبريم. The condition for equilibrium، شرط التوازن in the money market في سوق النقود is the equality between money supply and demand، المساواة بين عرض النقود والطلب على النقود. ام اس ده الماني سبلاي يعني عرض النقود، ام دي ده الماني ديماند يعني الطلب على النقود. يبقى الكونديشن زي اي ماركت، الماني ديماند ايكوالز السبلاي، يبقى الماني سبلاي ايكوالز ماني ديماند. طيب aggregate money demand intersects with aggregate money supply
لما يحصل تقاطع intersection between aggregate money demand aggregate money supply ده using graphs، يعني معناه هنا الماني aggregate money demand equals aggregate money supply. intersection يحصل تقاطع بين المنحنيين، يبقى هي دي نقطة التوازن، لأن النقطة دي عندها معناها إن الاجريجيت ماني ديماند الطلب الكلي على النقود equals aggregate money supply العرض الكلي للنقود. equilibrium interest rate is determined عند أنهي نقطة؟ عند الانترسكشن بوينت، يعني السعر الفايدة التوازني بيتحدد عند نقطة التقاطع دي. الله، هو سعر الفايدة هيتأثر، هو بيأثر فين؟ في الطلب، في الديماند. هو احنا مفترضين ما بيأثرش في العرض والسنية، هو بيأثر في الطلب زي ما شفنا المرة اللي فاتت. ده الجراف ده showing equilibrium in money market، بيورينا التوازن في سوق النقود. ازاي بقى؟ aggregate money demand is measured aggregate money demand و aggregate money supply is measured on horizontal axis while interest rate is measured on vertical axis. يعني عرض النقود والطلب على النقود بنقيسه على المحور الأفقي، لكن الانترست ريت اللي هو الاندبندنت فاريبل ده بنقيسه اللي هو سعر الفايدة، ده المتغير المستقل بنقيسه على المحور الفيرتيكال اكسس، المحور الرأسي. طب فين الماني سبلاي؟ الماني سبلاي اخد شكل ايه؟ شكل فيرتيكال لاين. طب وفين الماني ديماند اللي هو داونورد سلوبينج؟ ده اهو اللي هو الماني ديماند. تمام. changes in equilibrium التغيير في وضع التوازن. هو equilibrium بيحصل امتى؟ التوازن بيحصل امتى؟ when money demand intersects with money supply، لما عرض طلب على النقود بيتقاطع مع عرض النقود، يعني money demand equals money supply. بيحصل امتى change في الايكوليبريم؟ لو حصل change in money supply or change in money demand. ما خلاص مش هو بيتحدد الماني سبلاي، الايكوليبريم التوازن بيحصل بالماني سبلاي. الماني لما نعمل الماني سبلاي ايكوالز ماني ديماند، عرض النقود بيساوي الطلب على النقود. طيب يبقى امتى هيتغير الايكوليبريم؟ حاجه من الاثنين، لا الماني سبلاي يتغير لا اما الماني ديماند يتغير. changes in money supply و changes in money demand. طب والتشينجز دي بتعمل ايه؟ shift to the right in the case of a an increase shift to the left in the case of decrease. يعني هيتغير المنحنيين اي منهم، يعني لا اما هتنقل ناحية اليمين في حالة الزيادة لا اما هتنقل ناحية اليسار في حالة النقصان. الشكل اللي قدامنا ده بيوضح لنا الاثر effect of changes in aggregate money supply للتغيير اللي بيحصل في عرض النقود، العرض الكلي للنقود. طيب on the horizontal axis على المحور الأفقي money demand is measured، بنقيس عرض طلب على النقود. interest rate اللي هو سعر الفايدة measured on vertical axis، بنقيسه على المحور الرأسي. طيب ايه بقى الحاجة اللي عاملة زي الفيرتيكال لاين دي زي الخط الرأسي ده؟ الماني سبلاي. طب والماني ديماند اخد الشكل الطبيعي بتاعه. طب فين نقطة الايكوليبريم؟ في الأول نقطة الايكوليبريم عند ار اي، أول نقطة ده الايكوليبريم انترست ريت سعر الفايدة التوازني. طب حصل ايه؟ حصل increase in real money supply، يعني حصل زيادة في عرض الكلي للنقود، العرض الحقيقي. طيب يبقى shift to the right ولا shift to the left؟ نقلة اليمين ولا نقلة الشمال؟ shift to the right. طالما increase يبقى نقلة لليمين. تمام. هيحصل ايه بقى؟ هيحصل الانترست ريت الايكوليبريم هيبقى عندي ايه؟ interest rate R1. يبقى الانكريز في الماني سبلاي عمل ايه في الانترست ريت؟ عمل ديكريز في الانترست ريت، يعني زياده في العرض النقود انكريز الماني سبلاي، عمل ديكريز ان ايكوليبريم انترست ريت، يعني عمل انخفاض في سعر الفايده التوازني. طب نعمل الحاجه العكسيه، نعمل ديكريز ان ماني سبلاي، خفض في عرض النقود، يبقى شيفت تو ايه؟ تو ذا ليفت. حصل شيفت تو ذا ليفت، ايه اللي هيحصل؟ الانترست ريت بدل ما هيكون عند R1 الايكوليبريم انترست ريت هيبقى عند R2. الله، يعني حصل ايه في الايكوليبريم انترست ريت اللي هو سعر الفايده التوازني؟ ده زاد. يبقى لما حصل ديكريز في الماني سبلاي حصل انكريز في الايكوليبريم انترست ريت، يعني في عكس الاتجاه. لو حصل انكريز في الماني سبلاي يحصل ديكريز في الانترست ريت، يعني زاد عرض النقود يقل سعر الفايده. طب لو حصل ايه؟ ديكريز الماني سبلاي، يعني قل الماني عرض النقود، يبقى في الحاله دي هيحصل انكريز ان ايكوليبريم انترست ريت، يحصل زياده في سعر الفايده التوازني. وده بقى اللي بنلخص فيه الكلام. فبنقول
shifts in the aggregate money supply بيعمل ايه؟ if the aggregate money supply curve shifts to the right، اللي حصل اتنقل منحنى عرض النقود ناحية اليمين، يبقى حالة ايه؟ increase in money supply، زيادة في عرض النقود. ايه اللي هيحصل؟ equilibrium interest rate في عكس الاتجاه will decrease، يبقى سعر الفايدة التوازني هينخفض. طب if the aggregate supply curve، لو منحنى العرض الكلي للنقود shift to the left، اتنقل ناحية الشمال، يعني حالة ايه؟ decrease، انخفاض in money supply، في عرض النقود انخفض، يبقى في الحالة دي سعر الفايدة يمشي في عكس الاتجاه، equilibrium interest rate will increase، يبقى سعر الفايدة التوازني هيزيد. تمام. نشوف بقى الديماند. الجراف ده بيقول لنا ال effect of changes in aggregate demand on equilibrium، يعني التغير في أثر التغير في الطلب على النقود على الوضع التوازني. طب هو فين بقى؟ الماني ديماند measured on horizontal axis، طلب النقود بنقيسه على المحور الأفقي. interest rate اللي هو سعر الفايدة measured on vertical axis، بنقيسه على المحور الرأسي. طب فين بقى السبلاي؟ الماني سبلاي taking a vertical line، بيبقى شكله vertical line، عرض النقود اخد شكل الايه؟ الخط اللي هو ايه؟ الرأسي. طيب ايه اللي حصل بقى؟ ادي الماني ديماند الاولاني كان عندنا، كان الايكوليبريم عند ار اي، يعني الايكوليبريم انترست ريت كان ار اي، سعر الفايده التوازني كان ار اي. لحظه الديماند هيزيد increase in money demand. طب increase in money demand represented by shift to the right or shift to the left، يعني بنعبر عنه بنقله لليمين ولا نقله للشمال؟ shift to the right، يعني نقل لليمين. حصل بقى ايه للانترست ريت؟ increase. الله، يعني الديماند مع الانترست ريت ماشيين في نفس الاتجاه، مش زي السبلاي. يبقى حصل هنا increase في الايه؟ الايكوليبريم انترست ريت، حصل زياده في سعر الفايده التوازني. طيب لو حصل بقى decrease في الماني ديماند، انخفاض في الطلب على النقود، يبقى shift to the right ولا shift to the left؟ shift to the left، يعني نقله لناحيه الشمال. هنلاقي ان الانترست ريت بدل ما هو ار اي بقى ار اي 1، يعني حصل decrease في الانترست ريت، يعني هو ماشي مع الديماند. ايوه هو ده اللي بلخصه. if the aggregate money demand curve shifts to the right، لو منحنى الطلب على النقود اتنقل ناحية اليمين، يعني حصل ايه؟ increase in money demand، زيادة في الطلب على النقود. equilibrium interest rate will increase، سعر الفايدة التوازني هيزيد. طب if aggregate demand curve shifts to the left، لو اتنقل ناحية الشمال اللي هو decrease in money demand، يعني حصل انخفاض في الطلب على النقود، the equilibrium interest rate will decrease، يعني هيقل سعر الفايدة. شكرا جزيلا. Thank you.